استخدمناها. الوغ ثورة بدا والغا في هذا الفرانين كيني خاصو لما استقسيت كي غزق لينا كداوض فكرة النظام ذا شغار لي زاليونس كي بوبليكمون دينين بليك ذلوان انذا وذي كافرن اكسوان غير تكذو في ثمنه تاكي اما تشد انت بعد فرينا كي تغيوانين اما لا ولايه لا بيوين لا بي سي انذا الا قاد مليلا بور لانتيري دو لا ريجيون الشغار اللي ضرر واشتا نتولي لي زاليونس وثيكولو الفهماره ولا كمان فيك التاكي ودوسها صغونا مي اسك خاطر نقال لي لا بيسي تيزيوزو ذم ديال كان نقال لي ارسي ديال خمنا اليونس افيك لي راندي ومن بعد مسفهمنا راه ومن بعد لا ارسي ديال غدا ثلاثه فاسي خما افيك لي راندي لي زاليونس كيني ريالمون اسك سا موال اسك سي لا ديريكسيون كي ديسيد يدي تكناول ام كي غادروا تي زاليونس نا او نيفو فريمون لوكال يث لانيسياتيف ناق اطاس لي زونجو كتورارن ديك وانشتاكي الور كو لانتيري ديال سي لانتيري دو لا ريجيون كاين شوك على ليونس دي دغانا سكوسا كي تيزي وزو ودفدا هذه يفاهنين تعدى ديجا ودفا هذه يفاهنين تيكلتاكي تفداد اون 2011 سميت نفاق سافهيد ولا شو دي دغان ولا كاين كيف هنا واش يسولن دونك تفداد طاسه ياكيا نكون لو كان لو فغي عندك يبان وين يبان وين عندك قبل سيدي خمري زاليونس زيك ديجا افون زيك وقت وين زيك لي زابيسي ديال ثموت القبائل يكون كاين ما داغين بلا بس اللي ثموت القبائل نسعاها قبل باش كني ان نسهم ذوذي قلان يقربنا البروجينا ماذا قال غلقنا الثبوت باش تخدموا شو غير هن كنيا نشجع لي سيكسيون لوكال لا ديسيزيون باسكو لو كانوا فيه الا يولو كذا كان يجي زمان ذاك اللي الجهاني ماذا قال غلق الثبوت انجل لا ريسبونسابيلتي لي ميليتون نيفو لوكال هذوالين على حسب لي زانتيغي نجدا. Alors, de novembre à décembre, le 14 décembre, se fait une déclaration de Southurum, il y a que nous توكس الدارس وذي توكس بوتفليقة. وي اسمع عندنا تفاهمين نوفمبر نفهمد بلي بضد الوقت وثي ديني سلق الصاحب اللي غادي ثموثنا باش كنا نتبدل يلاق لا دوسيلوسيون دا بوليس بوليتيك يعني من قال لا بوليس بوليتيك يلاق اون فا لا ديسود ne doit plus exister il ne faut plus jamais accepter que la police politique نسات هذه خدمنا واين الواليه انوايلين المينيستر انوايلين البريزيدون دو لا ريبوبليك انوايلين الشاف بارتي انوايلين الشاف ديال لونتربريز وتنقبل هذا يبضد الوقت باش كنعقد واثي دنيين الناس نكونيا ومازال في نقاه لو كان الفغير غادي ديرين ويض باش كنا نداكل باسكو ثلاثه تمقات في كاد سينا ولا عاود تكسن البيوه فينالمون لا ديستيتيسيون البيوه إليغالمون صوص ثلاثه انو يخدمن صوصني بارتيين داخل ذنوثنيان ولا ثنا شحال دا بارتي ارسان صوص ثلاثه ام كان قبل اشاك فوا دا سي ليكسيون بريزيدونسيال نرجو انواع هرداوين اختي داخلنا فوق مي جوستومون لا كيستيون دواكي كومون اكسبليكي جوستومون 20 سكواس من بعد ارات سوثر ماش تاكي تزرم بليك ذنوثنيك خدم لي زيليكسيون بريزيدونسيال الور كو لونسيان بريزيدون دو ار سي دي يعدى لي زيليكسيون بريزيدونسيال تعدى دي ثفراني دي ار اس ماشي بوساكينيا بوتفليقه ماشي بوساكينيون دوبوي 2000 الور كون 2000 الار سي دي كشم ديال الغوفرنمون الشغل الشونجمون راديكال دو سيت بوليتيك يظهر تيكلتاكيا دابا لا هذيك اللي تيغيني اون لاسيوم مي لقيت سالون بلي سو ني با نوفو سيدي سكزيك ما تشفي ذا كمال اسكي لا وكافا دينا نو 93 هاد خدمه اون مارش دي الجي دوموندي لا فيريتي سور لاساسينات بوذياف اش المعنى كونت ان بارتي بوليتيك دوموند لا فيريتي سور لاساسينات دو بريزيدون بوذياف في الوقت ديالو المعنى يقبل لا فيرسيون اوفيسيال كي ايتي دوني نشفاك واش لا فيرسيون اون دوموندي لا فيريتي باسكو اون سافي كي يافي ان بروبليم En 2001, on avait parlé de la dissolution de la police politique. On avait rendu un projet public. On avait parlé de la dissolution politique. Ça, Bouteflika, la destitution. La différence, c'est quoi? On avait un candidat contre Bouteflika. On a les candidats, on a les candidats. La constitution algérienne, il y a un article, l'article 88, qui dit que ينطق ويزميها يفول ديستيتوي القانون ننسن كون له دوموند دابليكي ماشي الحاجه نسنو فيها كل دونك الناس نفع القانون وني قاعد باللي ماذا قال لها غاسلويه هذيك الا كيفول ديستيتوي نفدنا اون فاكانسي دي زيليكسيون بريزيدونسيال ذاك غاسندنا والناس ندمام تزكى ماذا قال ثوك ما تكسب
Dans les élections présidentielles de 2014. Il ne faut même pas accepter la candidature. Ça ira. Mais c'est parce que le deuxième mandat, le troisième mandat. Il y a القانون يقاعد باللي باش كنا تسبب ضماني فهانين وسلوين الدوله الا قضي الدوسي تصاور الدوسي ملي ديك نزغات وكي هليك دوبي 2006 ماشي الحاجه تسنو الفانكيه نتوالي امشي غاف depuis 2005 يغاف لي زيكرون ولا شتاهم دي يصروحوا ولا يتمسلاياها خصها كدي ضراني تموت شحال سنين هاكيا الانسان يقوكم يروح الصوت على حسابك ذاك السثورم le droit à l'information ذاك ننزل l'état de santé du président le chef d'état نا السثورم ذاك النيل هذه تاخر ورقاز اسك البروبليم ذا رقاز نا البروبليم سي السيستم البروبليم ديال الكاياكيني البروبليم سي دون لابليكاسيون دي لوا الا القانون خدمتي دنوثني ماشي نكني يقعد باللي ماذا قال له سلوين دوله يهلك ويزميها il peut pas donc s'occuper de la gestion du pays on applique cet article نبدل on va organiser des élections القانون يبان ماشي كي تدي خدمه سي اوسي سامبل وقيتها باش يمكن ديني نصغات ديالي ولا في ما عندي دي تلفزيون هذاك اللي عاد يتبان يهلاك هضرناك فلاس يهلاك توت لي شونس اللي هذي تموت هضرنت كي هلاك ماشي الحاجه نفع انا لي ميتغاسو يهليك خدمت اون كوميسيون ديكسبير لا لوا لو بريفوار اذوالين ما صحيح كنا خاطر هذا فني هلاك يبان يفون ابليكي سيت ارتيكل سي اوسي سامبل دونك ما فهم هذاك المسائل ذاك اللي السثرم يوكلني غادي توكسو سلواي وظن تفرانين تسلويث سلاجل la loi le prévoit. Pour 2014. Dans le cas d'une destitution, ça va se faire en 2013. En 2013, 3 mois après. Le canon Ivan. Donc on demande l'application de cet article. Alors, est-ce que réellement il est سثورم يزماد يضرو خاطر راس بوساكيني ثمورث الجزائر نتمسلي تصغى في الدي ار اس انت كديسيد انت كخدمن ذلك réellement السثراكين ذلك راه يضرو ذوك النار. Est-ce que c'est avec un rapport de force de la société civile dans une simple demande politique? Non, des politiques, toujours, il faut construire des rapports de force. Mais un rapport de force, ça se construit sur la durée. Bien sûr, il faut un discours politique. Il m'a évalué c'est quoi sinon un parti politique? C'est avoir des positions sur toutes les questions qui concernent le pays. Il faut avoir des positions claires. Il faut essayer de les faire partager à un maximum. سي فري مازال خلا غادي تموت للجزائر طاسيك تساكوادن على خاطر مازال داير خاصك يساس فلاس الرهبه يساس الخوف فلاس النوالا شحال ذا مغناس نكون يتفاتو ديال الولايه كي انت ما وانا كان يكشم هكذا هكا اللي سيدي ماذا قال هذا الشيخ لا كل ازمه هذه يغال ديريكتور يتوغل ديريكتور ماذا قال يسعى ان دوسي قلنا بوغ افوار ان لوجمون سوسيال وستكنا لوجمون سوسيال ماذا قال يسعى ميس الا حاجه غادي يقضوا دينا فرزون انشتكي نفهميك نكونيا الا الخوف ساسند الخوف فاكي نغالي في ولايه دو لانتيريور مغنسنا كينا نقاس معليش قيمه بولانستون نزغى الحرس ديالسن في الاول نزغى باللي ساعه 3 نفهمي ثان نكون اون اسي داجي لا اون بو مي الا وين النظام على خاطر نكون لا كومباني كي الكتورال قاعدين نفهم باللي باش كني غنبدل في مسائل الا قد نفهم دنيني غير وكذوب دنيني امزداغ ديال ثما غندا ملان باللي الا قد كاني ما نسناهم منو غا كنتسافيت الا قاد تمنن ويسني قاهن وكتشمتها منو تسافيت ولا اشاك فوا اللي مانيفيستاسيون هذا زل نغرسن الا قد دني باللي ماشي تسافيت نخدم نكون ذي خام كان نبغى نكون هذا ما كان نبغى الكتاب واش تاكي Il faut politiser les problèmes. Il faut créer le conflit. Parce qu'à chaque fois, vous créez des conflits. Bien sûr que je crée des conflits. Je suis un responsable politique. Je crée des conflits. C'est comme ça que je crée le conflit. Le politique, je crée un conflit. J'ai mis une proposition. À partir du moment où il y a un conflit. Donc il faut créer le conflit. Le politique, c'est créer des conflits. Proposer des solutions à des problèmes qui existent. Créer un conflit commence par proposer une solution. Quand je propose une solution,
Il y a ceux qui peuvent l'accepter, il y a ceux qui ne peuvent pas l'accepter. Le cas nous faire, oui, ils ne vont pas l'accepter, ils ne vont pas l'accepter par conviction. Mais souvent, comme dit c'est parce qu'il y a la manipulation des services. Mais il y a la manipulation, parce que ça a صوت ديال. قوت الجهه كي نوال البعض اتنظف سيني حريشن لو ذي قارن بالليك سي السيرفيس ذاك ارزانك النار يقيم دو النار تسالتي تمكن يوخر ذي الطرف تغني مذان سوسمان قوت الجهه لو ذي قارن بالليك الساكنه إكافان تسرثيث اما كنو صورنا رزقنا على لا بوبيلاسيون دو يسن اما كني مذانن وغالن اعين شي طوح ذي التسرثيث انواع النار عند 30 سنه ديال الكذب ماشي تجاه لا كيني ولا يمضبرنا ناس تجاه كافان تسرثيث نو في ذات تبان عند لا في ذات تبان عند لا لو كان في ذات ماشي دايني تقراكا في قد ساحن التلفزيون تساعدين ديك السنتي مطبغن عند سرثيث يتمثلنا يمطبغن تسعثيث وتساعدينا دي تلفزيون سن وتساعدينا دي راديو سن حالا ما تلد نسن ماذا قال تخدم لوبوزيسيون tu es interdit de la télévision, tu es interdit de la radio et tu es interdit aussi de beaucoup de journaux de la presse écrite. لو كان ماشي اذا اشتكيت امك تاع ليميت ديالو زمان فهم بلي الدولات الحين اسكو لا بريس écrite le RCD par exemple n'a pas accès à la presse écrite. Il a accès à une partie de la presse écrite. صحيح امك اسكو سنا كي نقولها خذ من فلوس الحصويد مثنيه لا بوبليسيتي ماذا قال لها تساعد الار سي دي كلها ساك نقص لا بوبليسيتي نسليتك واش تاكي مي غا ساكني لا نشغل نكتفن وتوقدناها ساعدين داين دي قلنا مي ماشي ياكل الا خاطر بلي ديال تاعك نميه لي جورنو يقلان ماشي حاجه وذاك اللي غنسلاك كان نكون باسكو سي لي بلو كريديبل باسكو سي لي بلو بروفيسيونيل وذاك البروبليم يسبوز با مي سون با نومبرو سي با لا ماجوريتي دونك هي اون بارتي دو لا لا ودي قارن هذا لي سوسيولوج اللي تمورت ذاك اللي ميد ديالو رجل اللي تمورت سعنا لامباكت ريال غاف لا سوسيتي سي كان بارتي بوليتيك زعما سو لامباكت مي لا داخل بوانار ديال التيران ديال لا سوسيتي ثيكوال زعما دافا كافير يسعى طاس امكان داخل لي ميديا مي ناريف با كونفيك لي جون زعما دافا كافير يسعى طاس لاكسي لي ميديا مي سون ديسكور لا اكسيسيبل داخل لا سوسيتي يا كما راك تكمل مثلا راكي في التلفزيون الراديو لا وين نظن اي غير تساوين انا الحوذي للجزائر باسكو ان بارتي بوليتيك افيك كوا il agit c'est avec des rencontres de proximité avec des marches avec des meetings avec des conférences etc. ماذا قلنا شاك فوا سنين كان غاد واحد داوير امغنسل داوير امزدا باش كني اذلحون باش كنا ندخل من الحرس في دي حكم باش كني غنبدل الحاجه ادينا نو وسكرا لوتوريزاسيون اي داوي 30000 بوليسيي خدمنا ديجا تحفصل التاهون دي تروحوا للجزائر تحفصل البيسو دي تروحوا للجزائر تخمض لي براج باتو تشوف غير يخدموا وكذا ولكن سغورسان شحال هاكي دوبي 2001 كي سانترديز لي مارش دي الجي دونك يا ان بروبليم سور لي ليبرتي ماشي حاجه يمكن ما تفسلها وكذا لنا انا وين مش السنديكات تفسكا بودليس مزيغ راديو غالن دي تدويلتي نستيس 4 والسان 7 ذي فبرير ذا جديد زقال بيربير تلفزيون 93100 مونترeuil. هذا لي سوسيولوج اللي تمورت ذاك اللي ميديا رجل اللي تمورت سعنا لامباكت ريال غاف لا سوسيتي سي كان بارتي بوليتيك زعما سو لامباكت مي لا داخل بوانار ديال التيران ديال لا سوسيتي ثيكوال زعما دافا كافير يسعى طاس امكان داخل لي ميديا مي ناريف با كونفيك لي جون زعما دافا كافير يسعى طاس لاكسي لي ميديا مي سون ديسكور لا اكسيسيبل داخل لا سوسيتي يا كما راك تكمل مثلا راكي في التلفزيون الراديو لا وين نظن اي غير تساوين انا الحوذي للجزائر parce qu'un parti politique avec quoi il agit c'est avec des rencontres de proximité avec des marches avec des meetings avec des conférences etc. ماذا قلنا شاك فوا سنين كان غاد واحد داوير امغنسل داوير امزدا باش كني اذلحون باش كنا ندخل من الحرس في دي حكم باش كني غنبدل الحاجه ادينا نو وسكرا لوتوريزاسيون اي داوي 30000 بوليسيي خدمنا ديجا تحفصل التاهون دي تروحوا للجزائر تحفصل البيسو دي تروحوا للجزائر تخمض لي براج باتو تشوف غير يخدموا وكذا ولكن سغورسان شحال هاكي دوبي 2001 كي سانترديز لي مارش دي الجي دونك يا ان بروبليم سور لي ليبرتي ماشي حاجه يمكن ما تفسلها وكذا لنا انا وين مش السنديكات انا وين مش يا سنديكا يعرض دي بارتنير من تونس دي الماروك دي لا موريتاني بظن الجزائر ويجيني دي عقل وفين دي منس دي لي كوميساريا
ماشي حاجه يمكن يعني في خدمه الحاسك خدمت في السانديكات خدمت في لي زاسوسياسيون خدمت ميم في لي زاكتور بوليتيك في لي بلوغور مشي تاتاكين لي سيت انترنت كي دايرين قلان ماشي الحاجه غير تسلفها تزرع حتى كمالك تزرع جوستومون ذوك نستقسيت ورا ذاك اللي ما نمقل الشكتين كلوس الجهه نس ني وكلا دينا ان بول ديمقراطيك يوغا ديلال